النهاردة معادنا مع الجزء الثالث من سلسلة أفلام بويكا، ولو عاوزين تشوفوا الجزء الأول والجزء الثاني هتلاقوا الرابط في صندوق الوصف. وبيبدأ الجزء الثالث في أوكرانيا، وبيظهر بويكا وهو قاعد لوحده، وبيكون بويكا متضايق إن هو لسه بيشارك في مباريات قتالية للمراهنات، وبيكون نفسه يجي يوم ويشارك في مسابقات قتالية قانونية. وفي نفس الوقت ده في روسيا، وبالتحديد في السجن اللي كان محبوس فيه بويكا قبل كده، بيظهر مسجون عملاق وقوي جدا اسمه كوشمار. ومن كتر قوة كوشمار بيكون في حراس كتير مكتفينه بسلاسل حديد، وده علشان يسيطروا عليه لحد ما يوصل لحلبة القتال. وأول ما كوشمار بيدخل الحلبة بيهجم على خصمه وبيخلص عليه في ثواني، وبيبان وقتها إن هو مقاتل شرس جدا. وتاني يوم بويكا بيزور الكنيسة وبيتبرع بنسخ من الكتاب المقدس، فبيشكروا الراهب على تبرعات المستمرة اللي ساهمت في تجديد الكنيسة، وبينصحه إن هو يبعد عن العنف في حياته. فبيقول له بويكا إن هو بيلعب لعبة قتالية ليها قوانين وضوابط، وبيقول إن ربنا منحه الموهبة دي وهو مش عاوز يضيعها. وبعدها بيرجع بويكا يتمرن في الصالة الرياضية، وبيجي مدير أعماله اللي اسمه كيري وبيقول له إن هو هيخليه يشارك في مباراة قانونية، وإن هو لو قدر يفوز بالمباراة دي هيشارك في بطولة دولية للفنون القتالية. وبيعرفوا إن المسؤولين عن المسابقة هيحضروا المباراة، وبيطلب منه يبذل أقصى مجهود عنده وما يضيعش الفرصة دي من إيده. وبيجي يوم المباراة وبيكون بويكا مليان حماس وقوة، وده لأنه أخيرا هيحقق حلمه ويظهر كمقاتل حقيقي. وبيدخل بويكا حلبة القتال وبيقف قدام خصمه اللي اسمه فيكتور، ووقتها بيبص بويكا لفيكتور بنظرات كلها تحدي. وبتبدأ المباراة وبيبان ان فيكتور مقاتل شرس جدا، ولكن بويكا بيستخدم كل مهاراته القتالية وبيسدد لفيكتور ضربات قوية جدا وبيوقعه على الارض. ولكن فيكتور بيستجمع قوته وبيقوم من تاني، فبيهجم عليه بويكا بتركيبة قوية جدا من الضربات بايديه ورجليه، وبيوقع فيكتور على الارض مرة تانية. وهنا بيطلب بويكا من فيكتور ان هو يستسلم، وبيفهمه ان هو هيكسب المباراة مهما حصل. ولكن فيكتور بيرفض ان هو يستسلم وبيتحامل على نفسه وبيقوم يواجه بويكا، فبيضربه بويكا بقوة وشراسة شديدة جدا. والمرة دي بيقع فيكتور على الارض وبيغمى عليه. وهنا بيفوز بويكا بالمباراة وبيخرج من الحلبة وسط هتاف الجمهور باسمه. وبعدها بيروح بويكا اوضته وبيجيله المسؤولين عن المسابقة وبيعرفوه ان هو هيشارك في البطولة الدولية بعد اسبوعين. وبعدها كيري بيدي بويكا فلوس مكافأة فوزه بالمباراة. وبيخرج بويكا من اوضته وبيشوف المسعفين وهم واخدين فيكتور للمستشفى، وبيتفاجئ لما بيعرف منهم ان فيكتور حالته خطيرة جدا. فبيحس بويكا بالذنب وقتها، ولما بيرجع بيته ما بيعرفش ينام بسبب قلقه على فيكتور، وبيكون خايف لحسن يكون فيكتور حصل له حاجة بسببه. وتاني يوم بيروح بويكا الصالة الرياضية اللي هو بيتمرن فيها، وهناك بيقابل كيري وبيعرف منه ان فيكتور مات. ولكن كيري بيقول لبويكا ان هو ملهوش ذنب في اللي حصل لفيكتور، وده لان كل مقاتل بيشارك في المباريات اللي من النوع ده بيكون عارف ان هو ممكن يموت. ده غير ان بويكا ما كانش قاصد ان هو يموته. ولكن بويكا بيكون متضايق جدا وبيسأل كيري اذا كان فيكتور عنده اسرة ولا لا. فبيقول له كيري ان فيكتور كان بيتمرن في نفس الصالة، وبيقول له ان هو جمع كل متعلقات فيكتور علشان يبعتها لاهله في روسيا. وساعتها بيشوف بويكا متعلقات فيكتور وبيلاقي جواب فيه صورة لفيكتور مع مراته اللي اسمها ألما. فبيطلب بويكا من كيري ان هو يجهز له جواز سفر مزور لانه هيسافر روسيا. فبيحذروا كيري وبيعرفوا ان هو ممكن يتقبض عليه في روسيا لان هو هارب ومطلوب للعدالة هناك. وكمان بيفكروا ان هو عنده بطولة كمان اسبوعين. ولكن بويكا بيصمم ان هو يسافر، وبيطمن كيري وبيقول له ان هو هيرجع قبل ميعاد البطولة. وفي الوقت ده في روسيا بتكون ألما في جنازة جوزها، وبيكون حاضر الجنازة دي زعيم عصابة اسمه زولا. وبيبان وقتها ان زولا مركز جدا مع ألما. وبعد ما بتخلص الجنازة زولا بيروح لألما وبيسألها هي ازاي هتسدد له فلوسه اللي فيكتور استلفها منه. فبتحتار وقتها ألما وما بتكونش عارفة ترد عليه. فبيعرفها زولا ان هي هتشتغل عنده علشان تسدد له الفلوس دي. وفي الوقت ده كيري بيدي بويكا جواز السفر المزور، وبيطلب منه يبعد عن المشاكل في روسيا علشان ما يتقبضش عليه. فبياخد بويكا جواز السفر من كيري وبيسافر فورا على روسيا. وهناك بيحجز بويكا غرفة في فندق صغير. وتاني يوم بيروح للعنوان اللي مكتوب على الجواب، وبيكون عبارة عن دار لرعاية الأطفال. وهناك بيشوف ألما وهي بتلعب مع بنت صغيرة، وبيكون بويكا على وشك إن هو يدخل يتكلم مع ألما. ولكن بيجي رجالة زولا وبياخدوا ألما معاهم في العربية علشان يودوها لزولا. وبعدها واحد من رجالة زولا بيشوف بويكا وبيطلب منه يمشي. فبيقول له بويكا إن هو عاوز يتكلم مع ألما. فبيعرفه إن ألما بتشتغل في النادي الليلي بتاع زولا. وبالليل بويكا بيروح للنادي ده وبيكتشف إنه بيتعمل فيه مراهنات على قتالات غير شرعية. وبيشوف بويكا مقاتل اسمه إيجور وهو بيهزم خصمه وبيضربه ضربة قاضية وبيفوز بالمباراة. وبيكون زولا قاعد بيتابع كل اللي
بيحصل ده من مكتبه، وبيفضل بويكا يدور على ألما في المكان لحد ما بيلاقيها، فبيروح لها وبيطلب منها ان هو يتكلم معاها، ولكن بيشوفهم سلافا مساعد زولا وبياخد بويكا مع رجالته وبيخرج بيه من المكان. واول ما بيخرجوا للشارع سلافا بيقول لبويكا ان هو لازم يبعد عن ألما، ولكن بويكا بيرفض وبيصمم على اللي في دماغه، وبيقول له ان هو هيستناها لما تخلص شغلها وهيتكلم معاها. فبيؤمر هنا سلافا رجالته ان هم يضربوا بويكا، ولكن بويكا بيضربهم كلهم وبيوقعهم على الارض في ثواني. فبيهجم عليه سلافا بالمسدس، فبيتحرك بويكا بسرعه وبيضربه وبياخد المسدس منه. وهنا بيجي زولا ومعاه رجاله كتير جدا، وبيكون معجب بمهارات بويكا القتاليه وبيعرض عليه انه يشتغل لحسابه، وده علشان يشارك في المباريات القتاليه في النادي بتاعه. ولكن بويكا بيرفض عرض زولا وبيقول له ان هو عاوز يتكلم مع ألما، فبيهدده زولا ان هو لو قرب من ألما تاني هو هيموته، وبيعرفه ان المدينه دي كلها ملكه، وده معناه ان ألما تبقى واحده من ممتلكاته. ولكن بويكا ما بيشغلش باله بكلام زولا وبيسيبه وبيمشي. فبيطلب هنا زولا من سلافا ان هو يراقب كل تحركات بويكا. وتاني يوم بويكا بيروح دار الرعايه، وهناك بيلاقي واحد من رجاله زولا بيحرس المكان وبيحاول ان هو يمنعه من الدخول، فبيضربه بويكا ضربه قويه بتفقد الوعي في ساعتها. وبعدها بيدخل يقابل ألما وبيديها الجواب اللي كان فيكتور سايبه في دولابه، وبيسألها اذا كان زولا بيضايقها، فبتقوله ان جوزها كان مديون لزولا وانه استلف منه فلوس علشان يبني دار الرعايه دي، وبعد موت جوزها هي بتشتغل عند زولا علشان تسدد الدين ده. وبعدها بتسأله ألما هو يعرف جوزها فيكتور منين، وهنا بيعترف لها بويكا ان هو السبب في موت فيكتور على الحلبة، وبيفهمها ان اللي حصل ده كان حادثة وهو ما كانش يقصد يموته، وبيقول لها ان هو جاي مخصوص علشان يكفر عن ذنبه ويساعدها. وبيحاول بعدها ان هو يديها الفلوس اللي كسبها من المباراة، ولكن ألما بتتعصب عليه وبتتهمه بقتل جوزها وبتطرده من المكان. فبيروح بويكا لزولا وبيقول له ان هو عاوز يسدد دين ألما علشان يحررها منه، وبيعرض بويكا على زولا ان هو يلعب لحسابه 3 مباريات ويفوز بيهم، وده في مقابل ان هو يحرر ألما ويسيبها في حالها. فبيوافق زولا وبيشترط على بويكا ان هو لازم يفوز على بطل النادي الليلي بتاعه، ده غير ان هو اللي بيمتلك حلبة القتال وقواعدها. فبيوافق بويكا وبيطلب من زولا مكان علشان يتمرن فيه، فبيوصف له زولا صالة قريبة من المكان، وبيفاجئه وبيقول له ان هو عارف انه مطلوب من الشرطة، ولكنه بيطمنه وبيعرفه ان هو بيمتلك المدينة كلها ومحدش هيقبض عليه. وبعدها سلافا بيكون مستغرب من تصرفات زولا مع بويكا، فبيفهمه زولا ان الشخص اللي كان قدامه من شوية يبقى بويكا المقاتل الاسطوري وملك مباريات الرهانات على مستوى العالم. وفي الوقت ده بويكا بيكلم كيري مدير اعماله في اوكرانيا وبيقول له ان هو هيتاخر اسبوع وبعدها هيرجع علشان يشارك في البطولة. وبعدها ألما بتروح لبويكا وبتكون عرفت باتفاقه مع زولا، وبتطلب منه يلغي اتفاقه ده لان هي مش عايزاه يقاتل علشانها، ولكن بويكا بيرفض وبيسيبها وبيروح للصالة علشان يتمرن. وهناك بيلاقي لعيبة كتير وبيحاول واحد منهم يضايقه، فبيضربوا بويكا ضربة واحدة وبيوقعه على الارض مغمى عليه. وبيجي ميعاد اول مباراة لبويكا وبيظهر بويكا في قمة لياقته وبيقضي على المقاتل اللي قدامه في وقت قليل جدا، وبكده بيفوز بويكا بأول مباراة من التلاتة. وبيلاحظ زولا إن ألما بتتعاطف مع بويكا، فبيطلب منها إن هي تقدم لبويكا مشروب في أوضته. وأول ما بيشوفها بويكا بيسألها لو تعرف مكان يتمرن فيه، وده لأن هو مش واخد راحته في الصالة اللي هو بيتمرن فيها. فبتقول له إن هو ممكن يتمرن في الصالة الرياضية الموجودة في دار الرعاية. وتاني يوم بويكا بيروح دار الرعاية وبيقابل الحارس اللي هو ضربه قبل كده، فبيقول له بويكا إن هو دلوقتي بيشتغل لحساب زولا، فبيسمح له الحارس وقتها بالدخول. وبيروح بويكا مع ألما على الصالة وبتقول له إن هي دي الصالة اللي كان بيتمرن فيها جوزها فيكتور. وبعدها بيتجمع كل الأطفال وبيتفرجوا على بويكا وهو بيتمرن وبيكونوا معجبين بيه، فبتطلب منهم ألما إن هم يمشوا علشان بويكا يركز في تمريناته، ولكن بويكا بيطلب منها تسيبهم يتفرجوا عليه. وبعدها بيجي وقت المباراة التانية وبيتفاجئ بويكا إن زولا جايب له 2 مقاتلين علشان يلعبهم، وهنا زولا بيقول له إن هو اللي بيحط قواعد اللعبة. وبعدها بتبدأ المباراة والاتنين مقاتلين بيهجموا على بويكا، فبيصد بويكا هجومهم وبيشتبك معاهم وبيتحرك بسرعة كبيرة وبيسدد لهم ضربات قوية لحد ما بيوقع واحد منهم، ولكن المقاتل التاني بيضرب بويكا في ظهره وبيسبب له إصابة جامدة. وهنا بيتألم بويكا من شدة الإصابة، ولكنه بيلاحظ إن ألما بتتفرج عليه، فبيستجمع قوته من تاني وبيهجم على الاتنين مقاتلين وبيضربهم بقوة وشراسة وبيقدر يهزمهم هما الاتنين. وساعتها بيفوز بويكا بالمباراة والجمهور كله بيشجعه وكلهم بيهتفوا باسمه. وبيخرج هنا بويكا من حلبة القتال وبيبان عليه ان هو متأثر بإصابته. وتاني يوم زولا بيقابل ضابط فاسد وبيديله فلوس كتير
وبيطلب منه يجيب له المقاتل اللي اسمه كوشمار علشان يلاعب بويكا ويهزمه. وفي الوقت ده بيكون بويكا في صالة التدريبات، وبيظهر ان هو بيتألم من اصابته ومش عارف يتمرن كويس، ولكن ألما بتحضر له وصفة علاجية وبتدهن ظهره بيها. فبيشكرها بويكا وبينصحها ان هي تسيب المدينة وتهرب من زولا. فبتقول له ألما ان هي ما تقدرش تتخلى عن الأطفال اللي هي بترعاهم في الدار. وبعدها بيجي يوم المباراة التالتة، وكيري بيتصل ببويكا وبيقول له ان هو حجز له تذكرة على اتوبيس الساعة 9:30، وده علشان بويكا يلحق ميعاده ويشارك في البطولة الدولية. وبيقول له كمان ان الجماهير كلها مستنية تشوفه. فبيطمنه بويكا وبيقول له ان هو هيوصل في ميعاده. وبالليل بيكون بويكا وإيجور في حلبة القتال قدام بعض، وساعتها بيبص بويكا على الساعة وبيكتشف انه فاضل نص ساعة بس على ميعاد الاتوبيس. وهنا بتبدأ المباراة وبيشتبك إيجور وبويكا مع بعض، وبتكون المباراة قوية جدا لان إيجور ده مقاتل شرس وعنده مهارات قتالية عالية، ولكنه بيضرب بويكا ضربة تحت الحزام وبيقع بويكا على الأرض. وبيفضل هنا إيجور يضربه على ظهره في مكان إصابته، ولكن بويكا بيشوف ألما بين الجمهور وحماسه بيزيد، وبيصمم وقتها إن هو يفوز بالمباراة علشان يحررها من زولا. فبيهجم على إيجور وبيشتبك معاه، وبيفضل إيجور وقتها يستقبل من بويكا ضرباته وما بيقدرش يرد أي ضربة لبويكا، لحد ما في النهاية بويكا بيوجه له الضربة القاضية وبيفوز بالمباراة. فبتفرح هنا ألما لأن هي كده اتحررت من زولا. وساعتها زولا بيروح لبويكا وبيقول له ان هو قدم اداء رائع، فبيطلب منه بويكا ان هو يحرر ألما زي ما هم اتفقوا. فبيفكروا هنا زولا باتفاقهم، واللي بيقول ان بويكا يفوز 3 مباريات ويهزم بطل النادي بتاع زولا. وهنا بيفاجئوا زولا وبيقول له ان ايجور مش هو بطل النادي، وان بطل النادي يبقى مقاتل تاني، ولو هو رفض التحدي ده مش هيحرر ألما. وده معناه ان بويكا لسه قدامه مباراة اخيرة ولازم يغلب فيها بطل النادي بتاع زولا. وفي اللحظة دي بيكون بويكا محتار بين ان هو يلعب المباراة وينقذ ألما من زولا، او انه يحقق حلمه ويسافر علشان يشارك في البطولة الدولية. ولكن بويكا ما بيفكرش كتير وبيختار ان هو ينقذ ألما. وبيتصل بويكا بكيري وبيقول له ان هو مش هيقدر يسافر. وبعدها بيرجع بويكا للحلبة وبيستنى يشوف المقاتل الاخير. وساعتها بيتصدم بويكا لما بيشوف كوشمار قدامه. واول ما بيطلع كوشمار للحلبة بيهجم على بويكا. فبيحاول بويكا ان هو يصد ضربات كوشمار ولكنه بيفشل. وبيفضل كوشمار يضرب في بويكا لحد ما بيقع بويكا على الارض غرقان في دمه. وهنا الحكم بيبدأ يعد على بويكا، وساعتها كل الموجودين بيفتكروا ان بويكا خلاص اتهزم. ولكن بويكا بيشوف ألما وهي قاعدة جنب زولا. وهنا بيصحى جواه بويكا القديم اللي ما بيرحمش، واللي عنده إرادة حديدية مش موجودة عند أي مقاتل تاني. وهنا بيقوم بويكا وبيستخدم أسلوب قتالي معين، وبيهجم على كوشمار وبيضربه في رجليه. وبعدها بيسدد بويكا الكوشمار ضربات سريعة وبيسيطر عليه وبيوقعه على الأرض. وبعدها بيطير بويكا في الهواء وبيسدد ضربة قاضية لكوشمار وبيرميه بره الحلبة. وبيفوز بويكا بالمباراة، وكل الموجودين مش مصدقين اللي حصل، ولكنهم بيصدقوا حاجة واحدة بس، وهي إن بويكا أثبت إن هو أفضل مقاتل في العالم. وهنا زولا بيرفض يحرر ألما، وبيؤمر رجالته إن هم يخلصوا على بويكا. فبيهجموا عليه وبيضربوه وهو لسه موجود في حلبة القتال. فبيترعب كل الموجودين وبيسيبوا المكان وبيهربوا. وهنا بيعرف بويكا إن زولا خدعه، فبيوصل لقمة غضبه وبيخلص على كل رجالة زولا. وبيظهر سلافا وبيضرب بويكا بالنار في كتفه. فبيهجم عليه بويكا بسرعة وبياخد منه المسدس وبيموته. وبعدها بيجري بويكا ورا زولا في الشارع وبيلحقه قبل ما ياخد ألما ويهرب بيها. وبمجرد ما زولا بيشوفه بيهدده إن هو هيقتل ألما، وبيطلب منه يرمي المسدس اللي معاه. فبينفذ بويكا كلام زولا وبيرمي المسدس. وهنا زولا بيقول له إن هو بلغ عنه الشرطة وإن هو هيرجع للسجن من تاني. وأثناء ما هو بيتكلم ألما بتعضه في إيده. وفي نفس اللحظة دي بيتحرك بويكا بسرعة، ولكن زولا بيضرب بويكا بالنار في بطنه. ومع ذلك بويكا بيوقعه على الأرض وبيخنقه لحد ما بيموته. وبعدها بيقع بويكا على الأرض وبتمسكه ألما وبتكون خايفة عليه. فبيطلب منها بويكا إن هي تسامحه، وبيقول لها إن هو كان مليان بالكراهية لكل الناس زمان، وإن هو كان شايف فيكتور مجرد واحد واقف قصاد حلمه، وده لأن هو كان نفسه يكون بطل العالم، ولكن هو ما كانش يقصد يموت فيكتور. وبيقول لها إن هو ندمان على كل اللي هو عمله. وأثناء ما هو بيتكلم بتيجي قوات الشرطة وبيتقبض عليه. وبعد 6 شهور على اللي حصل بيكون بويكا اتعالج من إصابته وبيرجع من تاني لسجنه القديم. ووقتها بتزوره ألما في السجن وبتقوله إن هي مبسوطة إن هو اتعالج واسترد صحته. وساعتها بتوريله رسومات الأطفال في دار الرعاية، وبتعرفه إن الأطفال بيحبوه جدا لأن هو بالنسبة لهم بطل خارق. وبتقول ألما لبويكا إن اللي هو عمله معاها رجع لها كرامتها وحريتها، وبتعرفه إن هي مسامحاه على اللي حصل مع فيكتور.
فبيفرح هنا بويكا بكلام ألما وبيشكرها لأن هي سامحته. وبعد كام يوم بيظهر بويكا على حلبة القتال في السجن، ومع إن بويكا ضاع منه حلم المشاركة في بطولة العالم، ولكن هو مبسوط لأن هو كسب احترامه لنفسه. ولحد هنا وبيخلص الفيلم. الفيديو ده كتبته ومنتجته صوفي، ولو عجبكم الفيديو اعملوا لايك واشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس علشان تشوفوا فيديوهاتنا الجديدة، وتابعونا على فيسبوك وتيك توك وانستجرام، واشوفكم الفيديو اللي جاي، واحلى سلام.